الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والرسل محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اليوم سأحدثكم عن شيء أؤمن به وأعتقده، ولن أحاول أن أشبع رغبتكم أو أن أرضي أسماعكم، بل حسبي أن أرضي نفسي وضميري وإيماني، فإذا أرضيت ضميري أكون قد أرضيتكم. لن أحدثكم حديثا علميا ولا تاريخيا، فقد أضخمنا بهذه الأحاديث، وفيكم من يملأكم علوما ومعاني وخطابات. تسمعون الناس يتحدثون عن الأزمات والمشكلات، وهذا العصر هو عصر الأزمات والمشكلات. يتحدثون عن أزمات اقتصادية وأزمات سياسية، ويتحدثون عن أزمات الحكم وأزمات الاجتماع، ولكني أعتقد أن هناك أزمة واحدة لا ثانية لها، هي أزمة الإيمان، أزمة الأخلاق. سيحوا في الأرض وشاهدوا الأمم والشعوب، فإنكم سترون أن هذه الإنسانية بمختلف الشعوب والأقطار في أنحاء العالم كله تعاني أزمة واحدة، هي أزمة الإيمان، أزمة الأخلاق. هي كارثة الكوارث، وهي مصيبة المصائب، وكل مشكلة تحدث الناس عنها واشتكوا منها ترجع إلى هذه الأزمة. والشيء الوحيد الذي فقد وبفقده وقعنا في هذه المصيبة العالمية هو الإيمان. والشيء الوحيد الذي اعتل وباعتلاله أصبحنا نواجه هذه المشكلات كلها في نطاق الأفراد والمجتمعات والحكومات والأوضاع العالمية والأخلاق. إن كثيرا من الناس يعتقدون أن الشأن في الحكومات والأحزاب، فإذا ذهبت وزارة وجاءت أخرى، وإذا ذهب حزب وجاء آخر، فقد انحلت الأزمة وانقشعت المشكلة. إن هذا حكم خاطئ ومستعجل ومبني على قصر النظر. ليست المسألة مسألة أحزاب أو حكومات أو شيء من التعديلات، أن المسألة مسألة العقلية والاعتقاد والنفوس والقلوب، فلا فائدة في هذه التغيرات. وإن تبدل حزب بآخر أو حكومة بأخرى لا يقدم ولا يؤخر. إن الأفراد كلهم يلتقون على الخضوع للمادة الخادمة للمصلحة المستأثرة الأنانية. هذا هو الداء أيها الإخوان، فلا تخدعوا أنفسكم. وكلما جردتم النظر ونزلتم إلى أعماق الحقائق، فإنكم ستجدون أن أصل البلاء هو شيء واحد، هو عبادة النفس. وإذا لم تتغير هذه النفوس التي تعبد المادة، فلن تتغير هذه الأوضاع أبدا. إن هذا التنافس الذي تتحدث به الصحف، والذي قد يؤدي إلى حروب طاحنة تستمر سنين طوالا تطحن الأمم، وتنافس في الأغراض فقط، لا تنافس بين الخير والشر. وإن هذا الاصطراع القائم بين الأمم الأوروبية ليس معناه أن أمة منها تريد أن تسيطر على العالم لتقضي على هذه الأوضاع الفاسدة ولتخدم الإنسانية وتنفذ قوانين الله وتحارب الفساد وتساوي بين الناس وتقيم القسط والعدل وتأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة، كما قال الله تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. أنا أكتفي بهذه الكلمات.